خويا من السكان ديال المدينه القديمه جاو علمونا هاد السيمانه هادي. حنا يلا كيف ما كتشوف يلا الدراري دخلوا المدرسه يلا قيدناهم جاو علمونا في رمشة عين اسبوع قال لك نجيو تخويو بالقوه ما كاينش ما عطينا لا استفاده لا حتى شي حاجه لا باش كري فين غادي الدراري صغار. انا عندي جوج وليدات عايشه انا امي خويا ثلاثه العائلات في الدار كيفاش غنمشيو فين غنمشيو فين غنديو هاد الحوايج. انا با عنده مات عنده 67 عام في ديك الدار انا جدودي كانوا تما نجيو نتلاحوا هكاك الدار ما عندهاش قيمه سيمانه نخرجوا نخويو ما كاين لا استفاده لا حتى شي حاجه. علاش علاش هاد الحقره وعلاش هاد الظلم؟ عاش سيدنا والله يخلي لنا سيدنا وكنطلبوا من هاد الناس هادو يجيبوا من حالنا راه عيب وعار راه حشومه نتلاحوا نتشردوا راه مدينة كامله راه لا اله الا الله راه الناس واحد راه ماس مسكينه بالفقصه راه عيب راه عار الدراري يلاه تقيدوا في المدرسه كي غنديروا وديروا معنا حل. حنا ماشي ضد هذا الشيء هذا حنا غير عطيونا غير الاستفاده ديالنا ونمشيو بحالاتنا حنا مزيان ما بقى عندنا ما نديروا فيها غنمشيو. علاش حنا كبرنا في المدينه القديمه وكبر عندنا وليداتنا جاو علمونا باش نخرجوا ما عندناش فين غادي نمشيو يديروا معنا حنا ما باغيين والو على سيدنا بغيناهم يخرجونا يسكنونا ما كنطلبوا حتى حاجه من غير حقنا خرجتونا تسكنونا ماشي تشردونا نعسوا في الزنقه وحنا الاولى والاخرى راه عاش سيدنا راه ما غنخرجوش يجيو يقتلونا يردمونا تحت الردم. السلام عليكم اخويا انا عدوزي انا عدوزي مستافده والبرد وانا مستافدش انا عدوزي بلاتي اختي نهضر انا عدوزي مستافده وانا مستافدش عدوزي ولوسي خرجوا غادي وانا غنخرج انا ولادي في الشارع. هنا كاينه دارنا دار الوالدين واحد جوج خوتي ما مجوجينش واحد مريض نفساني والاخر كيخدم مسكينه في القهاوي حنا كنتعاونوا معاه ودابا جاو قالوا لي تخوي وهادي قالوا لي على الاجراءات هو باقي ما دافعش الدوسي مشى المقاطعه هضر معاه المقدم واش يدير ريخور والقيد قالوا لي سني على هاد الورقه هو مسكين ما قاري ما والو سنى على داك الورقه دابا قالوا لي انت لا ما نعطوكش الدار ما مستافدينش وحنا قال لي القيد خاصك تحيد وراثه زيدون على حنا مجموعين درنا ليه التنازل بان حنا ما بغينا والو وانا استافدت هادي عام باقي ما خديت ما مشيتش لداري حيت ما عنديش فيها فلوس النوطير وهذاك الشيء راني كريت ولكن هنا دارنا خصنا ما يضيعوش ديك الوليدات.